اللي زي دول دنيتهم ورا ظهرهم وما يهمهمش اذا كانوا يتحبسوا ولا لا. انا عارفه جلال ونديم كلامهم حلو ومعسول، ياخدك ويطيرك لسابع سما. احنا بح السناره غمزه. انا ما اعرفش انتوا مين، ما اعرفش انتوا بتخطفوا بنتي ليه. ابوكي خد مني كل حاجه حلوه في حياتي. جلال مخبي وراه سر كبير قوي. من امتى بنشوف البنت بتتخطف وبنقعد نصور بالموبايل؟ الزهر هيفضل مكتوب عليا وباع القلب لحد ما السر على SBC رمضان عندنا.